بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد. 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 يا الله يا ولي يا هادي
يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي
يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا رشيد يا الله يا ولي يا هادي يا